بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. معاكم المهندس أحمد مصطفى، شركة الشرق الأوسط للاستثمار والتطوير الزراعي. زي ما عودتكم عندنا كل ما هو جديد. النهارده هنقول يعني إيه الزراعة الرأسية أوتوماتيك، وستاند زي اللي موجود قصادك ده هشرح لك عليه إن الستاند ده بيساوي نص إيراد في الزراعة. نقول الأول أكبر تعازي ومواساة لأهلنا في غزة فلسطين. ربنا معاهم ويشد حيلهم ويشد حيلكم يا رجالة. تمام، ده أكتر ناس مبتليين في الدنيا الأنبياء، وربنا يعديها على خير إن شاء الله، واوعوا تسيبوا أرضكم. نرجع للستاند. يعني إيه الزراعة الرأسية؟ بكل بساطة إحنا جبنا اليابوات دي وعملنا ستاند خشب من أشجار البولونيا، أخشاب البولونيا كلها مصري 100%. بولونيا 001 خاص بشركه الشرق الاوسط. ليه اخشاب البولونيا؟ لانها مقاومه للميه ومقاومه للافات وخفيفه الوزن وشيك. تمام، رحنا عاملين عليها الابوات دي فكره جو جرين، شركه محترمه جدا. والطريقه ادي بامب نجيبها من تحت، غاطس بيدي الميه لاعلى نقطه، سواء هنا او سواء هنا، تنزل الميه بالتساقل وترجع تاني على نفس العبوه. وهتلاقينا كمان احنا عاملين فكره محبس يقلل ويزود الضغط. يعني بص، احنا لو نفتح كده كمان المحبس اللي جوه ده على الخرج، بدأ الضغط ايه؟ اختفى تقريبا، مع ان البامب شغال هنا. طب حبينا نزود الضغط بكل بساطه، ودي بتتظبط مره واحده. الضغط تاني رجع ايه؟ اشتغل. طيب هنزرعها ايه؟ طريقه الزراعه عن طريق الاواني المستطرقه، الضغط الاسموز. الفتايل دي هي اللي تبقى موجوده في حوض الميه اللي نازل ده، وهي اللي كل ما البوتموس ده بينشف هي اللي بتشرب وبتغذي. فدايما الجدر مش موجود في ميه، فدايما الجدر محافظ على نفسه من الاعفان، بيشرب عن طريق التصرف. بكل بساطه البوت بيتحط ايه؟ بكل سلاسه كده، تفرج المنظر في الاخر يبقى شكله حاجه تانية مختلفه خالص. ده زعتر وعطر ونعناع وكزبره وشبت وبقدونس. نرجع تاني لايه؟ لحاجات عطريه عشان الروائح تبقى طيبه في المكان. لو انا عايز اشرب شاي بالنعناع، بالقرنفل، وناخد كمان جرجير، نحط جرجير كمان بكل بساطه كده. طيب هنقول ازاي ده يساوي نص قرار دوت؟ كام نبات؟ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 نبات. طيب الايراد بيبقى كام؟ هنقول مثلا 10 في 13. لو احنا هنزرع على 50 سم يبقى 5 خطوط في ال 13 في 7 نباتات. يعني ده تقريبا نص ايراد في الزراعه وانت واقف جنبك في المكتب بكل بساطه، وتزرع فيه كل انواع الخضار. ليه؟ لان ان الميه، ان البوت مش في ميه، الجدر مش في ميه، الجدر بيشرب عن طريق ايه؟ اواني المستطرقه، فتيله زي السبرتايه كده. تحياتي ليكم. وقبل ما امشي كمان ممكن نروح على هنا
على فكره الحاجات اللي ممكن تبقى صغيره، ده شيء ازرق، تمام، نعناع، بقدونس، على حسب ما انت عايز تشكل. ديت تقف وتنام، تقدر تغير. يعني البوت ده مثلا باص، اروح جاي شايله وحاطط ايه، حاجه تانية من اللي انا ايه عايزها من الشركه. بكل بساطه، ده عايز اشيل دوت مثلا، غير لي النعناع دي وهات لي حاجه تانية، تروح جاي مجيه لك تك. بكل بساطه. تحياتي ليكم، مع تحيات شركه الشرق الاوسط للاستثمار والتطوير الزراعي. وخلينا مع كل ما هو جديد. تقدر بالكلام دوت تعمل ان شاء الله مساحه كبيره وتستغل اي مساحه موجوده عندك بكل بساطه. تحياتي ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.